الاعتراف من جميع لمن تزرع الأمل في النفوس وتضيء كل الطرق. لمعلمة تهذب النفوس والعقول، لامرأة تحدت نفسها وظروفها فولجت ميادين كانت حكرا على الرجال. دمتي يا امرأة أطوال طيبة، دمتي غالية بصحة وعافية، دمتي يا امرأة أطوال طيبة، دمتي غالية بصحة وعافية. اليوم عيد سعيد، اليوم أهديك النشيد، اليوم عيد سعيد. لكل طموحة مثابرة صابرة خاضت مغامرات الحياة بتحدي وعزيمة وإصرار، فصارت وزيرة وعالمة وسائقة ورائدة فضاء. البيت غارقا في ظلام دامس في غيابها، وتلك التي تربي أجيالا بلا كلل. لكل ربة بيت كانت جهودها لترى أبناءها في أعلى مراتب علما وخلقا وأدبا، لكننا أفضل ديار.